شوفوا البلاصة هذه شحال شابه، تعوم فيها à l'aise كاع وكلش. هذيك جينا مع l'équipe، ريحنا هنا، هنا تريح la journée. رانا في الساحل تاع تنس كما راكم تشوفوا. شفتوا هذه الجزيرة هنايا؟ راكم شفتوا الجزيرة هذه صغيره، درت لكم عليها فيديو الخطرة اللي فاتت. هي شوفوا دوكا في سبتمبر واش نحكي لكم، تكون خلويه تاع الصح. اصبر نشوفوا وضع هنا. رانا بالجمعه، لو كان واحد يجي jour de semaine يعوم à l'aise. وهنا ال paysage راكم شفتوه في الفيديو اللي فات. انا اليوم راني هنا، وكاين مور هذه كاين واحد اسمه rocher plat، ثاني بلاصة بزاف شابه تقدروا تريحوا فيها la journée. هنا اليوم هنا كنا عمنا في البلاصة هذه، جينا هنا مع جويتنس، هاي la page تاعهم، الناس اللي تحب تجي ولا يخدموا les balades يجيبوا الناس لهنايا في الشباب. هذه هي البلاصة هذه، والله ما على بالي اسمها. المهم حاجة شابه، تعوم انت وصحابك خلويه هنا كاينه.